الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن حب الوطن لا تفيه الكلمات حقه، ولا تستطيع العبارات وصفه. إنه العطاء اللامحدود، إنه رأس مال أبنائه وأغلى ما يملكون. عام جديد يضاف إلى التاريخ المجيد للوطن، وصفحة مضيئة تضاف إلى سجل حافل بالإنجاز والخير والسلام، وذكرى جديدة لتوحيد هذا الكيان العظيم على يد المغفور له بإذن الله الملك عبد العزيز طيب الله ثراه، تعيد إلى الأذهان عظمة الإنجاز التي تم بفضل الله وقوته على يد المؤسس البطل ورجاله المخلصين، ويجسد نعمة لم شمل هذه البلاد تحت راية التوحيد في الأرض التي أنبثق منها نور الإسلام وحملت رسالتها الخالدة إلى البشرية. إن اليوم الوطني يذكرنا أن التضحيات العظيمة والعطاء اللامحدود هي طرق تحقيق الأهداف. فبعد التوحيد بدأت على أرض هذه البلاد قصة مسيرة تنموية شاملة في بلاد غنية برجالها، لتصبح الصحاري القاحلة ميدانا لنهضة تنموية شملت جميع القطاعات والمجالات التعليمية والصناعية والزراعية والخدمية والدعوية، وجعلت المواطن السعودي هدف هذه التنمية. وفي العهد الزاهر لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وبدعم ومؤازرة سمو ولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، استمرت المسيرة الخيرة تطرق كل أبواب التقدم والتطور والنمو في مختلف المجالات، وتحقق إنجازات تنموية كبيرة، وعملت على الأسس الثابتة التي قامت عليها هذه البلاد المباركة من التمسك بكتاب الله وهدي نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وحفاظا على وحدة البلاد وتثبيت أمنها واستقرارها. وقد تعززت مكانة المملكة عربيا وإسلاميا وفي المحافل الدولية، وواصلت جهودها الخيرة في دعم السلام العالمي ونصرة القضايا الإنسانية العادلة وتعزيز دور المنظمات العالمية. والتزم هذا العهد الزاهر بمكافحة التطرف والإرهاب بجميع صوره وأشكاله، والتصدي بكل حزم لمنطلقاته الفكرية، وتوضيح مخاطره ومحاولاته الخبيثة زعزعة الأمن والاستقرار في مهبط الوحي ومهوى أفئدة المسلمين. وقد قمنا في جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات في أبها بكثير من الأنشطة الدعوية من خلال المحاضرات والكلمات والدروس لجميع فئات المجتمع، ولا زلنا كذلك في محاربة التطرف والتجمعات الحزبية والأفكار الضالة وغيرها من خلال برامج معتمدة من قبل وزارتي الشؤون الإسلامية والموارد البشرية. وأكدت قيادتنا الرشيدة أن المواطنين سواء أمام الحقوق والالتزامات والواجبات، ودعت إلى نبذ أسباب الفرقة والانقسام وشق الصف والمساس بالوحدة الوطنية. وتعبر الرؤية 2030 عن طموحات المواطن وقدرات الوطن، وتحمل أهدافا طموحة ستتحقق بفضل الله ثم بفضل ارتكازها على مكامن القوة في بلدنا الغالي، وأهمها العمق الإسلامي والعربي وقدراته الاستثمارية الضخمة وموقعه الجغرافي الاستراتيجي. وفي الختام أدعو الله العلي القدير أن يحفظ خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، وأن يديم على بلادنا أمنها واستقرارها وعزها في ظل القيادة الحكيمة لحكومتنا الرشيدة، إنه نعم المولى ونعم النصير.